السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين. النهاردة هنتناقش مع بعض في موضوع مهم جدا، وبقى دلوقتي هو لعبة الشباب. يعني ايه؟ يعني دلوقتي عندنا الشاب من دول يبقى روش أنيق وسيم شوية، تلاقيه أو بغض النظر عن شكله العام تلاقيه كل هدفه اتجاه البنات انه يتسلى او يلعب بيها وبمشاعرها ويلف عليها. المهم ان هو يبقى عنده مغامرات سابقة، وانه لما فكر يصطاد كان صياد ماهر. المشكلة بقى مش في موضوع ان الشباب بتعمل كده او ما بتعملش، طول عمرنا فاهمين حركات الشباب وعارفين لما بيكون في حد بيتعامل كده هل هو عينه زيجة ولا بالفعل معجب بيها ولا بيحبها ولا لا. الأزمة هنا ان يكون الشاب ما عندوش نية صادقة او نية حسنة زي ما بيقولوا. يعني ايه؟ يعني انا معجب بفلانة، تمام، يا ترى هل انا بحاول ابدي اعجابي بيها علشان حابب ارتبط بيها، ولا الاعجاب من باب الاعجاب، ولا هل ده حب، ولا ايه بالظبط؟ المشكلة هنا ان اي بنت مجرد ما بتبتدي تتعامل مع الشاب بتتعامل بناء على ان اي فعل بيصدر منه سواء كان اعجاب وخلافه فهو معناه ان في حاجة جواه اتجاه البنت، معناه انه هيرتبط بيها. ولكن للأسف في بعض الشباب بيبقى هدفها انها تتسلى بس، وممثلة ماهرة وشاطرة في انها تثبت ان هي صادقة ومش كدابة. طبعا الا من رحم ربي، والا ان في بعض البنات بتبقى ناصحة وفاهمة ومدركة ده، وهي اللي بتطلع اشطر وبتوقعهم. الفكرة هنا ان احنا عايزين نوصل لحاجة، ان البنت تاخد بالها الولد ياخد باله، ان احنا بس نكون صادقين في مشاعرنا، ويوم ما نتكلم بالفعل نبقى جد. يعني انا كبنت لو انا معجبة بولد طبيعي مش هروح اقول له انا معجبة بيك. لو انا بحبه من المنطق مش هروح اقول له ان انا بحبك. ولكن في اساليب تانية بعض البنات بتتبعها طبعا حسب مبدأها، وفي نفس الوقت بتحافظ بيها على كرامتها واخلاقها في انها تعلن عن حبها للشخص ده فقط لو هو يستاهل. اما لو هو شاب من الشباب اللي احنا عارفينها اللي ما بتقدرش لا قيمة الحب ولا بتقدر قيمة البنت دي في انها قدرت تعبر له عن ده ولا بتحترم ده، فناخدها من قصرها كده ونبعد، لانه ما ينفعش يكون راجل يصونك بعد كده. وفي الأول وفي الآخر البنت جوهرة وحاجة جميلة ثمينة، لازم تحافظ على نفسها وعلى أخلاقها علشان خاطر تبقى ست بيت بعد كده، أو أم تؤتمن على بيتها. تمام. بعد كده عندنا برضو الشاب. لو انت مثلا معجب بالبنت دي حدد موقفك في التعامل معاها، بلاش تروح ترميلها كلام حلو واهتمام واعجاب، واحنا عارفين ان القلوب ما بتبقاش ملكنا، فلازم نحافظ على قلوب البشر اللي قدامنا، لان ممكن اي فعل منك يصدر يبقى رد فعله ان البنت ارتبطت بيك او تمسكت بيك وفهمت ان ده حب او حاجة هدفها في النهاية ارتباط شرعي مش مجرد تسلية. والله زي ما بقول لكم كده في بنات ما زالت نظيفة من جوه وعقلها نظيف وبيضة، فهي بتفهم فعل او سلوك الشخص ده ان هو بالفعل حد عايز يرتبط بيها او معجب بيها من اجل الارتباط مش من اجل التسلية. زي ما في بنات بيقولوا عليها مقطعة السمكة وديلها، فما بتبقى فاهمة هو بيعمل ايه، ولو هو دخل يتسلى بتعرف ازاي توقعه وتخليه يدخل بالفعل جدا مرتبطة بيها ويتجوزها ويطلبها من اهلها. الفكرة هنا أو الهدف من الحوار ده كله، أنا عايزة أقول لكل شاب لو أنت بتحب بالفعل روح صراحة ووضح لها ده، بلاش حوار بقى من بعيد لبعيد وهي هتفهمني وهي مش هتفهمني. في بنات أخلاقها بتحكم عليها
انك مهما تتكلم مهما تحاول تعبر من بعيد لبعيد هي مش هتتجاوب، خوفا من ان هي تجرح كرامتها او ان هي تكون فاهمه ده غلط وان تكون انت مش بتحبها بالفعل. بتبقى خايفه تفسر ده بالطريقه اللي هي شايفاها لا يكون رد فعلها او تكون تفسيرها مش صح. الفكره هنا برضو ان احنا لازم نراعي قلوب البنات اللي قدامنا، بلاش اسلوب المحن اللي بيقولوا عليه ده والسهواكه زياده عن اللزوم من البنات او الصبيان، ونحاول على قد ما نقدر نكون صادقين في مشاعرنا ونراعي ربنا في البنات اللي قدامنا وتراعي ربنا في الشاب اللي قدامك، لان الحياه دايره وكلنا بندور فيها زي الساقيه بالظبط. كل حاجه بنعملها هي سلف ودين وهنتحاسب عليها يوم القيامه. كل فعل انت بتعمله او بتعمليه بيترد لنا في ميعاده المظبوط بالظبط، مهما طال ومهما بعد. حتى لو اتجوزت وخلفت اما تردش فيك وفي الوقت الحالي فبيترد بعد كده في عيالك. فافعل يا ابن آدم كما تشاء، افعل يا ابن آدم ما شئت كما تدين تدان. وفي نهاية الكلام حابة أقول سلام.